السلام عليكم حبيبتي اهلا وسهلا بكم اليوم في قناتكم وصفات لكم اليوم ان شاء الله ساشارك معكم سر من اسرار اليابانيات لتبييض البشره بعشر درجات هذا الكريم أو هذه الوصفة أو هذا الماسك يقضي على التجاعيد كذلك الكلف التصبغات وذلك للحصول على بشرة بيضاء كالثلج وصافية كالزجاج باستخدام مكون من أروع المكونات وهو مكون يستخدمنه بالدرجة الأولى النساء اليابانيات وكذلك الكوريات لتبييض بشرتهم وأيضا الحفاظ على شبابها وأيضا علاج آثار أو علامات الشيخوخة المبكرة حبيباتي بالنسبة لهذا الكريم الذي سوف نقوم بتحضيره معا فيمكنكم استخدامه كذلك لتبييض المناطق الحساسة تبييض منطقة العانة الركب تحت الابطين وجميع المناطق في الجسم التي بها اسمرار اذا بداية حبيباتي اتمنى منكم ان تشتركوا في القناة وايضا ان تفعلوا زر الجرس حتى يصلكم كل ما هو جديد اذا حبيباتي بالنسبة للمكون الرائع الذي لدينا هنا وهو مكون رئيسي لدينا هنا الارز بالتحديد من الاحسن استخدام الارز الابيض الذي يكون او تكون فيه نسبه من النشا عاليه الارز حبيبات معروف على انه يعمل على زياده نضاره البشره يساعد في تبييض وتلطيف البشره وتنعيمها ايضا يعتبر كمقشر للخلايا الميته بالجلد ويحفز ايضا على انتاج الكولاجين نحن اليوم سوف نقوم بتحضير الارز المخمر بالنسبه لهذه الوصفه فهي وصفه يابانيه بامتياز لتبييض البشره الطريقه سهله جدا بالنسبه للطريقه سوف نقوم بتحضير قاروره زجاجيه او قنينه زجاجيه ضروري ان تكون يعني محكمه الاغلاق سوف ناخذ هنا القاروره بهذا الشكل وسوف نضيف تقريبا مقدار ملعقتين كبيرتين من حبيبات الارز يمكنكم استخدام الارز الابيض يعني الذي يكون غني جدا بالنشا كما ترون بعد ان وضعنا هنا ما يعادل تقريبا مقدار ملعقتين كبيرتين من حبوب او حبيبات الارز والان بعد ان قمنا بوضع ملعقتين من الارز سوف نضيف كوب صغير من الماء بهذا الشكل ونقوم بطبيعه الحال باغلاق القاروره ونترك هذا الماء تقريبا او الارز منقوع لمده تقريبا ليله كامله او من الاحسن مده 24 يعني ساعه حتى يتخمر الارز وكذلك يتغير لون الماء ويصبح ابيض ياخذ من فوائد نشا الارز بعد ذلك يمكنكم استخدام هذه الوصفه كما ترون الان بعدما قمنا بترك الارز منقوع تقريبا مده 24 ساعه كما يمكنكم ايضا تركه مده 48 ساعه كلما تركناه مده اطول كانت النتائج اروع بعد ان حصلنا على منقوع الارز او ماء الارز الان سوف ناخذ كسروله او اناء يوضع على النار وناخذ مصفات ثم نقوم بتصفيه الماء ماء الارز سوف ناخذ فقط ماء الارز بهذا الشكل سنحتاج فقط الى ماء الارز فقط بالنسبة لهذه الوصفة فمن أروع الوصفات التي يمكنكم استخدامها لتبييض بشرة الوجه الرقبة أو جميع المناطق كما قلت حتى المناطق الحساسة إذا كنتم تعانون من إصمرار أو تصبغات بها بعد أن قمنا بوضع ماء الأرز في كسرولة سوف نأخذ هنا صابون دوف من الأحسن استخدام صابون دوف لأنها تبيض البشرة وأيضا تعمل على ترطيبها لأنها تحتوي على نسبة عالية جدا من الكريم سناخذ قطعة فقط صغيرة من صابون دوف ويمكنكم ان تاخذوا مبشرة الجهة الناعمة من الاحسن ان نقوم ببشر الصابون في الجهة الناعمة حتى نحصل تقريبا على مقدار ثلاث ملاعق من مبشور دوف او مبشور الصابون الكريمي نستمر جيدا الى غاية ما نحصل على مقدار ثلاث ملاعق كبيرة كما ترون بعد ان قمنا ببشر كمية من صابون دوف حصلنا تقريبا على ما يعادل ثلاث ملاعق كبيرة من المبشور والآن بالنسبة للطريقة كما ترون لدينا هنا ماء الأرز سوف نقوم بوضع تقريبا ما يعادل ثلاث ملاعق كبيرة بهذا الشكل من مبشور الصابون من مبشور صابون دوف ثم سوف نبدأ بتحريك المكونات جيدا إلى غاية ما نقوم بتدويب المبشور جيدا ويندمج لنا مع ماء الأرز نخلط جيدا بعد ذلك سنضيف مكون أيضا ممتاز مبيض للبشرة ومفتح وأيضا قابض للمسامات ألا وهو النشا نشا الذرة أو ما يعرف بالميزنة الميزنة غني جدا بفيتامين أ فيتامين ألف معروف على أنه مفيد جدا لصحة البشرة وأيضا فيتامين سي يفتح لنا البشرة ينعمها وأيضا يزيل البقع وأثار التصبغات نخلط جيدا إلى غاية ما نقوم بدمج النشا بطبيعة الحال مع الصابون وكذلك ماء أو منقوع الأرز بعدها سأضيف مكون آخر سأضيف هنا الحليب المجفف أو الحليب نيدو بودرة الحليب يمكن استخدام حتى حليب الأطفال إذا كان متوفر لأنه يرطب لنا البشرة ينعمها وكذلك يزيد من نضارتها بشكل سريع جدا يعطيكم تفتيح البشرة لدرجات كل المكونات التي قمت باستخدامها فهي من بين المكونات القوية حاولوا هنا أن تدمجوا جيدا العناصر حتى لا تبقى تلك القطع سواء من الحليب المجفف او حتى كذلك من الميزنه او نشا الذره انا ساضيف هنا عصير نصف حبه من البرتقال يمكنكم استخدام عصير البرتقال او عصير الليمون الحامض بالنسبه لبشرتي انا يعني يمكنكم استخدام هذه الوصفه حتى لبشره الوجه لمن بشرتها تتحسس يمكن استخدام عصير البرتقال اما لمن بشرتها عاديه او دهنيه يمكن ان تضيفوا عصير الليمون الحامض ساضيف كميه بهذا الشكل تقريبا عصير نصف حبه من الليمون الحامض او من البرتقال هكذا بعد ان قمنا بوضع المكونات جيدا اخلط ثم سوف اضع الكل على نار هادئه بطبيعه الحال بالتحريك بواسطه ملعقه خشبيه حتى نتحصل على قوام كريمي كما ترون وضعت الكل على نار هادئه مع التحريك ضروري ان تقوموا بتحريك المكونات بملعقه خشبيه حتى لا تحترق لنا الوصفه لاحظوا الان كيف يكون القوام على شكل كريمه بعد ان قمت بازالتها على النار حصلنا على كريمه مبيضه بامتياز والان سوف اتركها الى غايه ما تصبح او الى غايه ما تبرد بعد ذلك سوف اضعها في اناء او عبوه كريم اذا كانت لديكم فارغه خذوا عبوه من الاحسن ان تكون محكمه الاغلاق ثم سوف نبدا بصب الكريم المبيض الكوري او كريم ياباني بامتياز هذه الوصفه ممتازه حبيباتي رائعه جدا جدا في تبييض بشرتكم سواء بشره الوجه او بشره الرقبه او يعني المناطق الحساسه يمكنكم استخدام هذه الوصفه لها بعد ذلك يمكنكم ان تقوموا بغسل وتنظيف بشرتكم بماء فاتر حتى تزيل اي يعني تزيلون اي زيوت او كريمات ثم تاخذون من هذه الوصفه وتبداون بتطبيقها على كامل بشره الوجه بشره الرقبه كذلك المناطق الحساسه منطقه تحت الابطين العانه كذلك بين الفخذين الكوعين الركب يعني جميع المناطق بجسمكم التي بها تصبغات او اسمرار او بقع داكنه تاخذون كميه ثم تبداون بتدليكها بواسطة أطراف الأصابع وتترك بطبيعة الحال هذه الوصفة مدة نصف ساعة ثم تقومون بغسلها بالماء يعني الفاتر ثم بالماء البارد يمكنكم الاعتماد عليها ثلاث مرات كل أسبوع ستحصلون على نتائج رائعة الكمية يمكنكم الاحتفاظ بها في الثلاجة واستخدموها بالطريقة العادية تبقى مدة صلاحيتها مدة طويلة حتى تنتهي الكمية إذا كما رأيتم كان هذا هو الكريم الياباني السحري وسر من اسرار سواء اليابانيات او الكوريات في تبييض بشرتهم اذا حبيبتي كان هذا فيديو اليوم اتمنى ان اكون قد افدتكم لا تنسوا الضغط على زر لايك ومشاركه الوصفه مع الاصدقاء ودمتم حبيباتي في امان الله